افصلج، خو ما تأذيتي؟ لا ما تأذيت، شلونك شخبارك؟ الحمد لله الحمد لله. عظم. لا رسكتي بعد شوي اريد اروح لها، والعباس يجوا مهاويل. يابا انا كلش اسف واعتذر. اعطيني ايدك، شلون ايد؟ اوه نسيت، وياك عبود بن الدورة. وياك زينب بنت الناصرية. زنوبة بنت الناصرية؟ تشرفت يابا. ابويا تشتلنا. هذا ايش بيه المطر ما يشوف؟ على اللي صار ولا صير اللوتية ولا تظلين الزحفين، واني اسف. لا عادي كل شي ما بي، هاي ارقص قدامك كل شي ما بي. يلا في ماله حتأخر على عرس اختي. هذا المطي كلش حلو، wow so cute يا مطي. يلا bye bye، انا رايحة. تريد مني شغلة؟ عرس اختي هسه حيبدي. قبلتك معطوف؟ خرب عمتي قتل موش فرخة. يا عزي نسيت العرس حيخلص، يلا بسرعة روح في ماله. في ماله. يلا bye bye bye. Bye bye bye. تحتاج شي؟ Bye. حتى التزاحف؟